ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض اول فيديو من فيديوهات رمضان. والنهاردة بما ان احنا في رمضان بنحب نوفر وقت، فبإذن الله هنعمل النهاردة تفريزات رمضان. واول حاجة واهم حاجة بنحتاجها في كل الاكل كل يوم هي الطماطم. عشان كده نزلت جبت قفص طماطم، والحمد لله طلعنا منه خير كتير. عملنا منه صلصة تكفيكي من السنة للسنة، تتشال في الفريزر او ممكن تعبيها برضو في علب كده زي ما انا هوريكي، وتتشال في التلاجة زي اللي بنجيبها من السوبر ماركت. وكمان احتفظت بكمية من الطماطم نعمل بيها سلطة، تنفعنا برضو في حاجات تانية. وخرجت منها برضو، نقيت منها الطماطم اللي هي الشيري الصغيرة، دي برضو بتنفع في وصفات بتكون هايلة ومسكرة وبيبقى طعمها مميز قوي. ويلا بقى مش هطول عليكم نبدأ الفيديو، بس قبل ما نبدأ الفيديو اعملولي لايك وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان عايزين نوصل لل1000 مشترك في اقرب وقت، عشان بإذن الله عامله لكم فيديوهات حلوة جدا هننزلها في رمضان. فشجعوني بحيث ان انا بإذن الله اصور لكم فيديوهات اكتر من كده وافكار بجد هتكون حلوة جدا، وهتوفر عليكم وقت ومجهود وكمان فلوس. ويلا بقى بينا نبدأ بأول خطوة، وهي غسل الطماطم. زي ما انتوا شايفين كده انا جايبة الطماطم وبغسلها تحت المية الجارية عادي. انا بحب اغسلها الحبة بحبتها كده، بحطهم كلهم تحت المية وببدأ ان انا اغسلها الحبة بحبتها، ضمنها اكتر. حاجة كمان ان انا وانا رايحة بختار قفص الطماطم قلت له انا عايزة الطماطم كلها تكون حلوة، يعني ماسكة نفسها وحمرة. في ممكن تجيبي القفص بيبقى مثلا سعره اقل شوية، بس بيبقى فيه طماطم مش حلوة قوي على طماطم حلوة. بس بصراحة نصيحة مني انا شايفة ان انت تجيبيه، تخليه يختار لك يعني قفص طماطم حلو كده والطماطم ماسكة نفسها. اولا هيطلع لك خير اكتر بكتير وبيبقى فيه البركة اكتر. ومن ناحية تانية كمان الفرق السعر مش اللي هو كبير قوي. يعني انا وقت ما كنت بصور الفيديو ده كان تقريبا سعر قفص الطماطم كان ب150 ل160، وكان بيبقى فيه حوالي 25 كيلو، من 25 كيلو ل23 كيلو كده، يعني في الرينج ده. فبجد عايزه اقول لكم هتوفر عليكم فلوس، وخاصه كمان ان الاسعار ممكن على رمضان الطماطم ممكن سعرها يعلى اكتر من كده بكتير. فيلا تشجعي بقى وقومي يلا اعملي زي. ونصيحة برضو حلوة قوي، وانا بغسل الطماطم كنت بختار الطماطم الصغيرة الشيري دي عشان هتنفعني في وصفات تانية خالص. فعادي بقوا نقوها كده وحطوها في طبق او شيلوها في كيس برضو في التلاجة، هتنفعكم في وصفات كتير. ويلا بقى بينا نروح على النار. حلة على النار وهبدأ اقطع فيها الطماطم. زي ما انتوا شايفين كده ممكن تقطعيها نصين او 4 تربع، مش تفرق كتير. اهم حاجة بس نشيل الجزء اللي هو في الطماطمية من فوق ده، وبس كده. بعد بقى ما قطعت الطماطم بتاعتي كلها ببدأ احطها ارفعها بقى على النار. بسيبها بقى لحد ما الطماطم بتاعتي تدبل خالص، نار متوسطة متخلوهاش عالية قوي، علشان برضو ايه الطماطم ما تتحرقش من تحت. بصوا بقى الطماطم كده وهي على النار بتبدأ تطلع مية كده منها لنفسها وبتستوي. ممكن بقى تحطوا عليها كمان حبة بنجر، بتديها لون وبتديها قيمة غذائية عالية. هي ما عايزة اقولكوا هي ما بتفرقش في الطعم نهائي، يعني مثلا اللي قلقان مثلا طعم البنجر يبقى باين في الصلصة وكده، لا لا ما تقلقوش خالص. هي بس مجرد قيمة غذائية وبتديها لون طبيعي، بتغمق لون الصلصة لون طبيعي وبتديها قيمة غذائية. فهو يا دوب كده زي انتوا شايفين حلة كبيرة ازاي، حطيت حبة واحدة عليها. بصوا بقى ما شاء الله الطماطم بتاعتي بعد ما سبتها على النار شوية، هي دي المرحلة اللي انا عايزاها توصل لها. يعني يكون فيها برضو شوية مية كده بس تكون اتسبكت وطريت ودابت كده ببعضها زي ما انتوا شايفين. هنسيبها بقى تبرد خالص وتعالوا بقى اقول لكم هنعمل فيها ايه تاني. بعد كده باخد الطماطم بتاعتي وبضربها في الخلاط، او لو عندك الهاند بلندر ممكن برضو تستخدميها، يوفر عليكي وقت ومجهود. بعد كده هبدأ اصفي الطماطم بتاعتي كده زي ما انتوا شايفين. ممكن ما تصفيهاش، يعني انا في كمية منها ما صفيتهاش، دي بقى اللي هي ممكن استخدمها للكشري او للمحشي او كده. ففي كمية انا ما صفيتهاش، والكمية بقى اللي انا صفيتها دي للمكرونات وللطبيخ بقى ولحاجات تانية. هو صحيا المفروض ان هي تتصفى، ولكن انا بحس المحشي كده والكشري ما بحبش ان انا اصفي فيه الطماطم قوي. طبعا زي ما تحبوا. زي ما انتوا شايفين كده هتنزل معاكي بيوريه وحلوة ومن غير طبعا البذر والقشر. وما شاء الله بصوا كمية البذر والقشر اللي طلعت معايا قليلة جدا جدا،
عشان الطماطم بتاعتي ما شاء الله كانت جميلة قوي، وكنت زي ما قلت لكم اختراها من البداية حلوة، فبيبقى فيها البركة كده. دلوقتي بقى هبدأ ارفع الطماطم بتاعتي دي على النار، وهسيبها على نار هادية، مش هادية قوي يعني متوسطة، مايلة ان هي تبقى هادية شوية، وهسيبها لحد ما تتسبك معايا شوية كده. وكل شوية طبعا ارفعي الغطا وتأكدي وشوفيها عاملة ازاي وقلبيها، وتأكدي ان هي من تحت مثلا ما بتتحرقش او فيها اي حاجة، عشان تستفيدي من كل الطماطم ويبقى طعمها حلو وما فيهاش ريحة حرق. هنا بقى بصوا ما شاء الله الطماطم بتاعتي بعد ما اتسبكت. انا طبعا ما بحبش ازود عليها اي حاجة، هو في ناس بتزود عليها ملح وسكر او بابريكا، ولكن انا بالنسبة لي ما بحبش اضيف لها اي اضافات وانا بعمل الاكل. لو انا حابة بقى اظبط الملح بتاعي براحتي واظبطها وهي على النار، لكن ما بحبش بصراحة احط عليها اي اضافات وانا بخزنها. ما شاء الله بتبقى حلوة جدا. ويلا بقى بينا علشان نبدأ نعلبها ونفرزها. انا في كمية عايزة احطها في برطمانات وتبقى زي اللي بنجيبها من السوبر ماركت واشيلها دايما في التلاجة، وكمية تانية احطها في اكياس في الفريزر. فاهم حاجة البرطمان قبل ما تبدأوا تعبوا فيه الطماطم لازم تعقموه كويس قوي. في كذا طريقة، في طريقة اللي انا بعملها دي لو انتي خايفة تعمليها، بس طبعا انا بعيدة عن النار، يعني هو يبان في الفيديو ان انا مقربة البرطمان من النار، لكن هو على بعد تقريبا 20 سنتي مثلا من النار، يعني بعيد عن النار بمسافة كويسة. وبسيبه كده شوية لمدة مثلا دقيقتين 3، خلاص هو كده بيبقى اتعقم معايا. او ممكن برضو ان انتي تحطي في البرطمان مية سخنة بتغلي، وسيبيها فيه مثلا حوالي برضو 5 دقايق 10 دقايق. بعد كده فضي منه المية ونشفيه بمناديل نظيفة كويسة، وبدأي يعبي فيه الصلصة. بعد بقى ما بملى البرطمان كده على اخره زي ما انتوا شايفين، بحط عليه بس رشة ملح صغيرة قوي من على الوش، وبحط عليه برضو شوية زيت. ده بيساعد ان البرطمان يحتفظ بيه وقت اطول في التلاجة من غير ما يعفن او يحصل فيه اي حاجة. كده البرطمان ده جاهز يتحط معايا في التلاجة، وكل ما احتاج منه اقدر استخدمه عادي جدا. دلوقتي بقى هنبدأ نفرز في الاكياس. اسهل طريقة عشان تقدري تعبي الصلصة في الكيس ان انت زي ما انت شايفة كده تجيبي اي حاجة وتحطي عليها الكيس زي ما انت شايفة كده. بعد كده ابدأي حطي كمية الصلصة اللي انت عايزاها واقفلي الكيس. دي اسهل طريقة، اسهل ما انت تمسكيه في ايديكي ومش عارف ايه، وممكن ساعات ان مثلا متعرفيش تتحكمي فيه قوي. فبس كده زي ما انتوا شايفين انا كل كيس مثلا حطي فيه اللي انتي حاسه انك تقدري تستخدميه. في اكياس كنت حاطه فيها كميات كبيره عشان عارفه ان انا مثلا ممكن اعمل وصفات تحتاج كميه صلصه اكبر، وفي اكياس فيها كميه قليله، دي بقى ترجع لك انتي. بعد كده ببدا افرغ الكيس كده من الهواء شويه والفه واقفله كده زي ما انتوا شايفين. حاجة كمان ودي ترجعلك بقى، بس انا عن نفسي بحب اعمل كده، بقص الكيس كده من فوق شوية بحيث ان هو يترص في التلاجة ما يبقاش عامل زحمة والكيس تدخل في بعضها، فبحس بصراحة ان هما كده بيبقوا منظمين اكتر. دول كده بقى جاهزين يتحطوا معايا في التلاجة والفريزر. وباقي الكمية بقى هعملها من ورا الكاميرا عشان الكمية كبيرة، فاكمل انا بقى الباقي بعدين. زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله طلعت لي خير كتير، ووفرنا وقت ومجهود وفلوس كمان. دخلت رمضان، استنوني بقى الايام الجايه ان شاء الله هعمل لكم تفريزات وحاجات كتير وفيديوهات حلوه قوي لرمضان. اتمنى بقى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لي لايك وتشتركوا في القناه عشان ان شاء الله اعمل لكم فيديوهات اكتر، فيديوهات احسن باذن الله. واقترحوا عليا كمان في الكومنتات حابين الفيديوهات الجايه تكون على ايه. وبس كده اشوفكم بقى الفيديو الجاي على خير، وباي باي.